من غزة. الآن ميش من غزة. الآن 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 في غزة. معسكر جباليا، مركز المركز، المركز بالضبط، المركز. ايوه، مركز معسكر جباليا الآن بالضبط. وطي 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 شوي هيك هيك هيك. الآن ايوه هيك، خليك اول. بالضبط معسكر جباليا. الله يستر من البريد هالحين.